السلام عليكم ورحمة الله وبركاته أحبائي مشاهدين قناتي على اليوتيوب. اليوم معنا درس جديد يتحدث عن تاريخ الإدارة، وما هي فكرتها التي بنيت عليها، وكيف نشأت وتطورت، وما هي المسؤوليات المترتبة على إدارة فيها أنت عملت بها، والعمليات الإدارية التي تقوم بتشغيلها. تابعونا أحبتي وسنبدأ بالشرح الآن. تاريخ الإدارة تعتبر إدارة الأعمال من العلوم الحديثة نسبيا بعكس الإدارة عموما التي تعد من المفاهيم القديمة، لأنها كانت تعتمد على وجود السلطة في يد الأشخاص. فعندما يمتلك فرد ما للسلطة للسيطرة على أفراد آخرين، عندها يقوم بتطبيق الإدارة بالاعتماد على المهارات الشخصية أو الخبرة المكتسبة من العمل. وقد ظلت الإدارة حتى أوائل القرن التاسع عشر للميلاد مجموعة من الأفكار والوظائف التي يتم تطبيقها دون وجود مناهج إدارية دقيقة أو تعتمد على دراسات وأبحاث علمية، حتى ظهر المفكر ورجل الأعمال الأمريكي فريدريك تايلور، وساهم في التأسيس لمنهج متخصص في علم الإدارة. فكرة إدارة الأعمال. عند ظهور فكرة إدارة الأعمال بصفتها من العلوم الإدارية الحديثة، اعتمدت على مجموعة من المبادئ والأسس والنظريات العلمية التي ساهمت في تعزيز التطبيق التقني والعملي للإدارة في قطاع الأعمال، وذلك من خلال التحكم في السلوك الوظيفي والعوامل المؤثرة على بيئة العمل ومتطلبات التطوير المهني في الوقت الحالي. كما حرصت إدارة الأعمال على دراسة الأوضاع السياسية والاقتصادية المؤثرة على طبيعة الأعمال في المجتمع، وخصوصا مع زيادة حجم الإنتاج وتطوير الخدمات التي تقدمها قطاع الأعمال المختلفة. نشأة وتطوير الإدارة. اعتمدت نشأة وتطوير الإدارة على مجموعة من المراحل التاريخية الرئيسية، وهي مرحلتين: مرحلة ما قبل ظهور الثورة الصناعية. قديما هي مرحلة لم يظهر فيها اهتمام ملحوظ في الإدارة، حيث إن المعرفة بالمهام الإدارية كالتخطيط والتنسيق كانت مقتصرة على الأشخاص الذين يعملون في مجال الإدارة. لذلك لم تظهر إلا القليل من التطبيقات الإدارية المعروفة في تلك المرحلة. المرحلة الثانية، مرحلة نهوض الثورة الصناعية حاضرا، هي المرحلة التي ظهرت فيها العديد من أدوات الإنتاج الحديثة، وازدادت فيها المساحة المخصصة للمنشآت، ومن أجل المحافظة على تطوير عمل هذه المنشآت وخصوصا ذات الحجم الكبير، كان من الواجب على أصحابها الاستعانة بمديرين لإدارتها، حيث كان التركيز المهني في ذلك الوقت معتمدا على متابعة عمل الإنتاج. وفي مطلع سنة 1900 للميلاد كانت كلمة إدارة منتشرة بشكل كبير. مسؤوليات الإدارة. ترتبط مع الإدارة مجموعة من المسؤوليات التي من الواجب تطبيقها ضمن بيئة العمل، وسواء أكانت المؤسسة أو شركة أو أي مجال عمل غيرهما. والآتي مجموعة منها أهم هذه المسؤوليات، ومنها: أولا، الحرص على تنفيذ كافة الأهداف والاستراتيجيات الخاصة في المنشأة، ويتم ذلك ضمن الفترة الزمنية المقترحة في خطة العمل. ثانيا، الإشراف على كافة النشاطات المالية من خلال متابعة الميزانية والقوائم المحاسبية من أجل تطبيق الرقابة على العمليات المالية، سواء التي تعتمد على دفع المصروفات أو الحصول على الإيرادات المتنوعة منها. ثالثا، إدارة العمليات الخاصة بالإنتاج، خصوصا في الشركات الصناعية التي تعتمد على مجموعة من العمليات الإنتاجية وتساهم في تحقيق الأهداف الخاصة بالمنشأة. رابعا، تفعيل دور الابتكار في بيئات العمل،
مما يساهم ذلك في ظهور سلع أو خدمات أو تقنيات جديدة تساعد على تطوير المؤسسة واستقطاب المزيد من العملاء. خامسا، العمل على تفعيل دور المشاورات والاجتماعات بين الإدارة ورؤساء الأقسام والمدراء الفرعيين، مما يساهم في تبادل الآراء والأفكار المفيدة. سادسا، المشاركة في المفاوضات وعقد الاتفاقيات والعقود بين الإدارة الخاصة في المؤسسة وإدارات المؤسسات الأخرى خارج المؤسسة. سابعا، الموافقة على تعيين المشرفين عن المشروعات ورؤساء الأقسام والمدراء الفرعيين وقبول استقالاتهم وتنفيذ المتطلبات الإدارية الخاصة بهم. ثامنا، مراقبة مؤشر أداء العمل، ويتم ذلك من خلال متابعة التقارير والقوائم المالية وغيرها من الوثائق التي تقدم تقييما للوضع الخاص في المؤسسة. العمليات الإدارية التشغيلية. تحرص الإدارة قبل البدء في تطبيق أي عمل على تنفيذ العديد من العمليات الإدارية التشغيلية، ومن تلك العمليات منها: واحدا، أداء المهام. ويقصد بأداء المهام هي المبادئ التي يجب على الإدارة صياغتها في بداية العمل الرسمي، وتصبح مع الوقت من الأمور الضرورية والتي يحرص كافة الموظفين على تطبيقها، خصوصا في ظل الظروف المهنية المتغيرة التي تتطلب المحافظة على أداء المهام بشكل صحيح. إذ تعرف المهمة بأنها كل عمل يتم إنجازه لتحقيق هدف ما. المهمة الثانية وهي السجلات والتقارير، ويقصد بها هي الوثائق المكتوبة ورقيا أو إلكترونيا، تشمل على معلومات حول البيانات التي تستخدم في إدارة القرارات ومتابعة الموظفين والنشاطات الخاصة في المؤسسة. ثالثا، معالجة المعلومات، ويقصد بها هي الوسيلة التي تساعد على دراسة المعلومات، وتشمل 3 أنواع رئيسية، وهي المعلومات الخاصة بالمؤسسة، وتشمل كافة معلوماتها من تأسيسها حتى يوم العمل الحالي. المعلومات ذات الصلة في عمل المؤسسة، والتي هي تتضمن أي معلومات داخلية مرتبطة ارتباطا مباشرا بالعمل. المعلومات ذات الصلة الخارجية. ثالثا، وهي المعلومات التي يتم الحصول عليها من مصادر لا ترتبط ارتباطا مباشرا مع العمل، ولكنها تساهم في توفير معلومات عن شيء ما، مثل المشروعات الحديثة كالمشروعات الإنشائية التي تحتاج فيها المؤسسات غير المتخصصة في الإنشاءات والمباني والاستعانة بمهندس خارجي متخصص في هذا المجال.